السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح لكم غرزة جديدة من غرز خيوط البافي. دي بتكون خيوط البافي زي ما احنا شايفينها، الخيوط المنتفخة، وعملنا منها قبل كده 2 فيديو للخدادية اللي هي كانت بشراشيب، والفيديو التاني كان غرزة الحصيرة، والنهاردة هنعمل غرزة الضفيرة مع بعض. غرزة الضفيرة بتاعتنا بتعتمد على عدد زوجي من الغرز. يعني انت لما بتيجي تعملي بطانية او كوفية او شال او اي حاجة طبعا انت حابة تعمليها، مفرش سرير، من خيوط البافي او بغرزة الضفيرة، بتجيبي عدد زوجي من الغرز، يعني 2 4 6 8 10 وهكذا، وبتشتغلي بقى الغرزة بتاعتك على الاساس ده. هنشوف دلوقتي الغرزة بتاعتنا. ناخد كمان 2، عايزينها تكون كبيرة شوية وحلوة، و2. طيب احنا دلوقتي بعد ما عملنا الغرز بتاعتنا، طرف الخيط بيكون عندي كده على الشمال، الخيط اللي هو غير متصل بالشلة، وطرف الخيط المتصل بالشلة بيكون على يميني. نعدله كده بالشكل ده. دي اخر غرزة انا عديتها من العدد الزوجي اللي احنا هنشتغل ان شاء الله. بنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي بقى ناخد الخيط المتصل بالشلة، نبتدي ناخد اول غرزة وادخلها في الغرزة اللي تعتبر مقابلة ليها كده، 1، والغرزة اللي بعدها باخد الحلقة بدخلها في اختها، 2 3 4 5 6 عفوا 7، وبكمل لغاية نهاية السطر بنفس الطريقة دي. اول سطر بدخل الغرز في بعضها فقط لا غير، مش بيكون فيه اي شكل خالص، لكن السطر التاني تبتدي تبان معايا غرزة الضفيرة. بصوا باخد كل غرزة، دي الغرزة اللي هي المفروض عليها الدور قصاد اللي قصادها على طول اهي، وبدخلها فيها بالشكل ده. خيوط البافي ما بنشتغلش فيها بالإبرة، كلها بالأصابع زي ما احنا شايفين. كده بكون وصلت لآخر غرزة عندي زي ما احنا شايفينها بالشكل ده. طيب السطر اللي جاي بيكون عبارة عن ايه؟ هنيجي بقى دلوقتي، دي آخر غرزة اشتغلتها هي واللي قبلها اهي، بجيب الاتنين. مفروض طبعا ان احنا بنعمل شكل القبل او شكل الضفيرة عكس بعضها. هجيب الغرزة اللي على اليسار على اللي على اليمين بالشكل ده. بالطريقة دي بلاقي عندي الفراغ اللي هنا اللي كان في الاول بقى تاني واحد، والفراغ اللي تاني واحد بقى اول واحد. هنجيب بقى الخيط اللي هو متصل بالبكرة، وابتدي ادخل اول واحدة في اول فراغ هيقابلني هنا، ده الفراغ التاني، باخد فيه تاني حلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب الاتنين اللي بعديهم بنفس الطريقة، بجيب اليسار عكس اليمين، ومن الخلف ببتدي ادخل الحلقات بتاعتي على حسب الترتيب المقابل ليها. الغرزتين اللي بعديهم يجوا عكس بعض، والخيط طبعا المتصل بالشلة باخد منه اللي ورا اهو، دي عكس دي. اليسار بتكون فوق اليمين، بجيب اليمين يسار واليسار يمين. اللي على اليسار بجيبها هي لليمين، واليمين بتكون اليسار. بسحب طبعا الحلقات الخيط المتصل بالشلة، بالشكل ده اهو. اخر غرزتين معانا بنجيبهم عكس بعض، دي كده اللي عليها الدور اهي، ودي كده عليها الدور. كده بالشكل ده خلاص احنا في السطر دوت ابتدينا نعمل شكل الضفيرة
طيب السطر ده بيكون كله عبارة عن ايه؟ بيكون كله بشكل طبيعي، مش هعكس اي حاجة خالص. هبتدي بقى اخد الحلقة دي، وانا عندي دي كده اول حلقة هدخلها فيها، واللي بعدها في اللي بعدها على طول. يعني انا بشتغل السطر اللي رايح جهة اليسار عفوا بشتغله بشكل طبيعي جدا، والسطر اللي جاي جهة طب من اليسار لليمين هو ده اللي بعكسه زي ما احنا شفنا دلوقتي بالظبط. ابتدي اخد بقى الحلقات من بعضها كده، الحلقة اللي قصاد كل حلقة قصاد اختها. وناخد بالنا ان احنا ما نعديش حلقة قبل التانية. مستمرين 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 لغاية ما بوصل لاخر حلقة. بصوا بقى لما بنيجي نشوف الشغل بتاعنا، ابتدت تبان الضفيرة بتاعتنا. شايفين شكل القبل او الاكس دي اهي. تاني برجع اكرر، وزي ما اتفقت معاكم واحنا جايين من اليسار لليمين ببتدي اجيب الغرزة اللي على اليمين فوق اللي على اليسار، واعكس الاماكن دي بقت هنا ودي بقت هنا. ومن الخلف بقى باخد الخيط المتصل بالشلة، ادخل اول واحدة في اول واحدة اهي، واللي بعدها في تاني فراغ. هيقابلني الحلقتين اللي بعديهم بعكسهم بردك، وهكذا كل حلقتين بنعكسهم عكس بعض. ومن الخلف باخد الغرزة اللي مقابل اللي يعني الاول واحدة بتقابلني على طول بشتغل في الفراغ مباشرة. بعد ما بنعكس الاماكن كده بجيب الغرز اللي طبعا المفروض اشتغل بيها في الاول. عندي فراغ هنا وفراغ هنا اهو. اخر غرزتين نعملهم قبل بالشكل ده، وهكذا طبعا زي ما احنا شايفين. كل ما هنرتفع اكتر كل ما هناخد شكل ضفيرة اكتر بالشكل ده. بكمل بقى السطور بتاعتي لغاية ما بوصل لارتفاع البطانية زي ما احنا حابين. عرض البطانية انت بتحدديه بغرز زوجية من البداية، اما الارتفاع فبترتفعي طبعا الارتفاع اللي انت حباه من الغرز بالشكل ده اهو. غرزة من الغرز المميزة الجميلة جدا، طريقتها سهلة جدا، مش بنستخدم غير الاصابع. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتعجبكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.